اللعنة على الترند باسم مرسي وتصريحاته المشينة في حق مدربه السابق كابتن عبد الحميد بسيوني. لاعب ومدرب على خلق كبير جدا وكفء جدا، مش محتاج كلام مني. ولكن ايه رأيكم في البرامج والسوشيال ميديا والبودكاستات الرياضية في مصر مؤخرا؟ ايه رأيكم؟ ما احنا ممكن نمشي ورا السفة، ممكن احاول اجيب ضيف ونتكلم ونشتم في ناس هيجيب ريتش قد كده، لكن احنا بنحاول نحترم نفسنا. يعني اما تجيب لعيب معتزل سابق، محد انا مش فاكر له جاب جون امتى اصلا، وتجيبه ويخدش في مدرب وفي سمعة مدرب محترم عشان تجيب مشاهدات للبودكاست بتاعك، بودكاست اللي ما بيطلعش لايف، بودكاست اللي ممكن حضرتك تعمل فلتريشن ومونتاج فيه عشان تقدم حاجة كويسة. ولكن انت جايب واحد منسي، واحد مش مظبوط عشان يرجع يتشهر تاني، فمحتاج انه يخبط ويقدم حاجة خارج السياق. هل ده مقبول؟ هل الحاجات دي عليها يعني عليها مراجعات؟ ما عليهاش مراجعات، ما افتكرش. لازم يبقى يكون في وقفة يا جماعة، لازم يكون في وقفة. لكن ده نهج اتبعه قبل السوشيال ميديا، اتبعته البرامج اللي على الفضائيات، برامج بتلاقيها تحت السلم، انا اسف، بتجيب ناس بتمشي عكس التيار. طبعا ظاهرة الجارديوليزم اللي كانت طبعا بقالها سنين، بقالها داخله في 8 سنين، عشان عكس التيار يجيب هوب وشرح في ده والناس هي كمل. فبقى ده منهج ماشي عليه، منهج تجيب لعيب لعب مثلا كاهلي وزمالك سابقا يقول لك انا ندمان ان انا لبست التيشيرت الابيض، ندمان ان انا لبست التيشيرت الاحمر، عشان ترضي ناس وتعمل يعني ازعرينا، رغم ان انت ده النادي الابيض ولا الاحمر هو اللي انتشلك من الضياع اصلا. فلازم يا جماعه يكون في اخلاق، وانت بتقدم محتوى يكون في اخلاق على قد ما تقدر. فتابعونا وسلام عليكم.